Bon quatre نزيدو نشوفو اذا بداو la dalle de sol. يا ربي السلام عليكم. كاين plâtre la dalle de sol مازال. ما عييتش انتيا، امشي بعقلك يا خو. او لابس les bottes ماشي عيا. هذا ما اللي تعيي ماشي. ربي يوفق معليش هذه هي الخدمة. Voilà هنا bâtiment 4 plâtre dalle de sol prochainement باينة يكملوا مليح ويجوا. هادي هي 42 43. Bon 42 43. هادوما مع les intempéries ماهمش ياكسيديو لهم الغرقه راكو تشوفو حتى الخدمة فيهم راهي حابسه. C'est vrai que اليوم السبت mais الخدمة راهي حابسه. D'habitude السبت يكون un service minimum تكون كاينه خدمة. شوفوا نسيو نهبطو les bus. Bon خاوتنا message لي راهم يقولوا ماكوش تفيلمي وماكوش تفيلمي. واش نقول لكم الله غالب les intempéries هكذا باش تفيلمي وباش تدخل. Bon 3 bis toujours plâtre كيما قال لكم مراد. Bon بوزينا ال problème chef de projet مقبل على هاد الجهة. هاد الايامات ما كاش خدمة، قال لك ال terrain impossible يمشيو فيه الكوامن، impossible يجيبوا سلعه. Effectivement انا شفناهم يحصلوا يجوا كوامن واحد اخرين يطبعوهم، راهي difficile. السلام عليكم. Bon deux bis مازال ما كملوش ال plâtre. حنا نشوف troisième étage مازال ما فيناوش. جابوا les cadres. Mais الخدمة راهي ثقيلة بزاف هنايا. وشنو الخدمة انا نقولو نعاودوها، مكاش effectif خاوتي. SKN ما ريكروتات ما والو. انا نسمي يقولوا تخرج l'équipe تاع البيطون ما شابه ويدخلوا صحاب les finitions. مازال كاين ناقصه الخدمة بزاف. هاي لك ال un bis مازال ال plâtre خاوتي، مازال ما باش الا كنت تشوفوه مليح، mais ال plâtre مازال. كاينه خدمة لداخل mais ناقصه، باينة بلي راهم يديرو quelques bon بلاصيو بالك في les cadres. راني نشوف les cadres هنا، سنا تشوف voilà هذا الشيء اللي راكم تشوفو. Bon un ماشي ال un bis، فيها ال plâtre، l'accès ليها شوية عيان، نسيو نشوفوها من الجهة الاخرى. هاي 10 11 مشى علي اللومبا لداخل، يديروا واش راهم يديروا. يا ربي السلام عليكم خونا، واش راك؟ لاباس. راكم مع la chape خويا العزيز؟ انا مع la chape. تما faire dalle de sol. خلاص راهي في la finition طايب. ديروا la chape كامل و dalle de sol بدات. Dalle de sol. سامحني يعني filmer، بصح راني filmer منها. Dalle de sol راك 3 ايام. تبدا هذه في الان، هذه bâtiment 1. باقي لا دوك غير نهبطو normalement يدخلوا صاحب la dalle. دوك نتوما راكو واقيل في premier étage، تما تهبطوا rez-de-chaussée. بدينا من الفوق. تما راكو في ال premier، تهبطوا لل rez-de-chaussée وتدخل l'équipe تاع la dalle de sol. Normalement اليوم غدوه الصباح يدخلوا. يا خويا ان شاء الله تما يخدموا لهنا، تما كاينه خدمة لهنا في الان في هاد الجهة كاينه خدمة، راكو تخدموا. Des fois يقول لك ما كاش خدمة، تما باش ننبهوا برك الناس. ومن هيها هادو اللي لاصقين زوج اللي منها هادو كملتوا لهم la chape؟ هادو مازال بدينا منه ورانا واكو رايحين لل deux وال trois. يا خويا ربي يعينكم. خونا السلام عليكم، واش راك لاباس؟ انا نشوفوا ان شاء الله. هادو الا راهم نيطويين غدوه ندخلوا فيهم، الا ماهمش نيطويين نستناو nettoyage. شكون اللي نيطوايهم خا؟ هما عندهم une équipe. هما راهم يتوسخوا، هما مش حنايا. C'est vrai، حتى الخدمة ماهمش يريكريتيو، هنا ناقصه بزاف. وعدونا يريكريتيو بصح ما كاين والو. شركة ميتة دراهم فيها. ايوا راهم zéro. راه عندنا 5 شهور ما خلصنا. الله هاوليك ال tuyau راهم يديروا ف la chape على 3 ايام كيما سمعتو، يبداو في la dalle de sol automatiquement، dalle de sol faïence، صح، salle de bain، toilette حاشاكم، كوزينه. هادي في الان باش نتفاهموا خاوتي، ال plâtre راهم ديالها هاوليك، ومن بعد يصوتيو لل deux وال trois. Donc تقدروا تقولوا بلي راهم même niveau مع اللي راهم الفوق، اللي مازال ما تفيناوش، parce que الفوقه جهة التسعينات ومنا فيهم la dalle de sol، mais الخدمة راهي ميته لتما. Donc هادو ما حيولوا au même niveau ولا مع الفوقانيين. عاوتاني هادي 12 13، هادي هي 12 13. Bon ما كاش accès منا، استغفر الله. 12 13 مازال ما فيها apparemment والو، ni dalle de sol ni امي نقيو. Très bien خلاص امي نقيو، حب يقول راح يجوزو ليها باش يديروا la chape، مور la chape يديروا la dalle de sol. امي نقيو هامليك. Donc les étapes تاع هاد الجهة باش تفهموا مليح، bâtiment 1 راهم يديروا ف la chape، يبداو la dalle de sol، يصوتيو لل deux ول trois، ومن بعد على حسب شوفه حيصوتيو لل 12 ل 13، parce que راهم ينقيو لداخل. هاي حصلتك. On coupe la vidéo، نطلع الفوق ونعاود فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.